أحيانا يصيب الإنسان كتمة يسميها الناس كتمة، فتضيق عليه الدنيا بدون أن يعرف سببا لذلك، فيقول خبثت نفسي، وخبثت يعني صارت خبيثة، وهذه كلمة مكروهة، ولهذا نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن يقول الرجل خبثت نفسي، ولكن يقول لقست. ولقست بمعنى خبثت، لكنها في اللفظ تخالفها، فهي أهون منها وأيسر. وفي هذا الحديث دليل على اجتناب الألفاظ المكروهة وإبدالها بألفاظ غير مكروهة وإن كان المعنى واحدا، لأن اللفظ قد يكون سببا في المعنى. قد يقول خبثت نفسي بمعنى غثيت ولحقها غثيان، ويخطر بباله أنه من الخبث الذي هو ضد الطيب. والنفوس الخبيثة هي نفوس الكفرة والعياذ بالله، لقول الله تعالى يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا، ولقوله تعالى الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات. ولأن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم كان إذا أراد دخول الخلاء ليبول أو يتغوط قال أعوذ بالله من الخبث والخبائث، يعني الشياطين والشر. فالمهم أن الإنسان ينبغي له بل يكره له أن يطلق ألفاظا مكروهة على معاني صحيحة، بل يبدلها بألفاظ محبوبة للنفوس. باب كراهة قوله خبثت نفسي. عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يقولن أحدكم خبثت نفسي ولكن ليقل لقست نفسي. متفق عليه. صلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه من اهتدى بهداه. أما بعد، هذه الأحاديث تتعلق بالأدب الشرعي في الأقوال، وأن المؤمن يحرص على الآداب الشرعية في الأقوال. فهذه الشريعة العظيمة جاءت بترغيب الناس في طيب الأقوال والأعمال وفي تحذيرهم من خبيث القول والعمل. ومن ذلك هذا الحديث النهي عن قوله خبثت نفسي، فإن هذه كلمة غير لائقة، فلا يقول خبثت نفسي ولكن يقول لقست، يعني تغيرت نفسي أو تكدرت نفسي أو لقست نفسي، واترك لفظ الخبث، لأن كلمة الخبث كلمة مستبشعة، فلهذا كرهها النبي صلى الله عليه وسلم ونهى عنها. لا يقول خبثت نفسي، ولكن يأتي بكلمة أحسن منها، لقست، تكدرت، تغيرت أو ما أشبه ذلك.